اهلا وسهلا بكم في الحلقة الاولى من برنامجنا شوز، برنامجنا ساخر ينتقد الفنانين الذين يدعون الفن وهم لا يمه ولا يم اهله. كل احنا نضوج من قعدة الصبح، ولو تسأل كل طالب شنو امنيتك راح يقول لك يلغون الدوام الصباحي، اي اذا ما قال لك يلغون الدوام اصلا. يا رب يا رب هلا يا رب يسدون الباب، يا رب يا رب واليوم نبقى غياب. فات الوقت على المدرسة يا عاجة قلبك نسى، فات الوقت على المدرسة ويا عاجة قلبك نسى، قلبك على قلبك نسى، عالدرب واقف وانتظر ما جيتي. يا رب يسدون الباب، اي والله واليوم كنا غياب. ايش قد حاولت اصفي النية بهاي الاغنية ما قدرت. حبيبي هاي موعد غرامي مو اغنية، واذا انت هيك حاير خلي تضرب الدوام واطلع انت وياها لابو نواس للزوراء. بعدين تعال انت على مود موعد كتبت لك رجال لا بيها ولا عليه، اذا تتزوج شلون تسوي جزء بادة جماعية. اغاني هالوقت لا خربانة السالفة، اغاني قبل وبس. شنو رايكم نسمع اغنية من الطرب الاصيل؟ جوعان ما عندكم اكل، اطلب ولا تطوني، وكل ما طلبت انا الاكل اطلب ولا تنطوني. حجي صديق كذي هاي هم اغنية. الله اكبر. هسه انا حاير اتشجع اروح اتغدى لو اضرب عن الطعام. حجي ترى اغنيتك حسيتها المطعم قدوري مو لحبيبتك. حاولنا ان نطور تك تو تك تو. اليوم ماكو هيك بدون مباشرة، بس يسمعون صوتك قبل يقبلون. والله بالله يلا شوي واخابرك. يلا ماشي. يلا شلونك دكتور؟ اهلا وسهلا. شخبارك؟ بس انا مقدم برامج حبيبي. اشرف تفضل. بك، اشرف بك. تفضل. دكتور صوتي حلو وجوهره هيك، يعني يلتمس منا الابداع. منو مستضيفك حبيبي؟ ما شفت باب مفتوح قبل بديت احبك. مخرجنا من مستضيفه؟ هاشم شنو القضية؟ ما ادري طبعا عليه قبل يتصورون. ما ادري. مستضيف انت؟ لا ما مستضيف انا اي احد. خاف شوف اخاف الولد مستضيفين. انا ما انت دكتور، انا شنو صوتي أحد؟ حلو صدق تحكي انت؟ حبيبي احنا برنامج انتقاد. واذا انتقاد انا احب انتقد همي. ايش تنتقد حبيبي؟ صوتي حلو انا. انت منو مقدم لك مستضيف؟ هسه يسمعوا صوت، اذا تسمع صوتي غير يعني هسه تستببك. اذا تسمع صوتي يمكن تخلي بمكان مقدم. تصدق تحكي؟ خلي بس يعني لا مخرجنا. اريد افتهم انت تستببك هنا. لقيت بغرفه مفتوحة فتت بيها انا ما زين وانت ما ادري شكو بالغرفة هاي. اشوف احب خلي مخرجنا خلينا نسمع. يلا، يلا خلينا خمس نسمع. دقائق. خلينا نسمع. خمس دقائق. يلا اعطيك تسجيل. يلا، يلا اعطيك اعطيك تسجيل. زيت ماكو شوي مو ماكل طرشي. خلصنا البارحة شو انا بيد دجاج. خلصناه مع الاسف. غير تبقوا. لا ايش ما ادري نحن. مي ماكو شوي. لا حول الله لا حول عطل الله. السمس من ردت مي عطل. غني اخوي غني. يلا حبيبي. غني. يا زمن نعم. ارحم شوي. الله هاي كل قوتك؟ لا اكو بعد لا بعد تكملة، اكو. بس انا ما عنده اريد طاقة، أصدمك. عنده طاقة كامنة. انا ما خلي اريد ما اريد كمل. اصدمك. لا انا لا اعطيني اقوى شيء. اقوى اعطيني اقوى. اقوى شيء عندك. ما خوش ما انا ما احب انشهر قبل. لا ما تنشهر تدريجيا، قابل واحد قبل يصير 10 بايع. صحيح. يلا. كمل. ربما. ربما. اليس كذلك؟ يا زمن ارحم شوي تررتا. مخرجنا هذا شنو؟ الله خل اجيب لك هذا السكسفون والاورجن. يعني بتسوي لي فرقه هيك قتالية والله فد شيء. لك حلقة خاصة في الشيء. مخرجنا خاف مسوي ولد بينا مقلب بالجامعة. نعم، شنو مقلب؟ شنو؟ غير صوت جوهره. سمعت حبيبي. النوطات شلون يخرجن؟ استضافة ثانية وحلقه ثانية والمخرج يتفاهم وياك بالكواليس ان شاء الله، واهلا وسهلا بك حبيبي. تفضل. دكتور يعني بس تفضل. شوية والله مقدم برامج حبيبي، مقدم ليش- برامج. للإدارة. تفضل ليش أخوي، هيك تفضل. دكتور؟ تفضل اخوي مقدم برامج. حسبي الله ونعم الوكيل. تفضل اخوي تفضل. حسبي الله تنبيه ونعم مخرجنا على التنبيه. تقف الكلمات وتعجز الحروف أمام هذا المطرب الذي تعدى بحور الشعر والألحان. نامت عيون الناس وعيوني ما تنام، قلبي نقضي وياك عمري بلا وهام. نامت عيون الناس وعيوني ما تنام، قلبي نقضي وياك عمري. ويلي شقد خايف عليها، ويلي وهايم قلبي بيها اقدر. لك شني هاي؟ لا صوت، لا كلمات، لا الحان. صوت عابر على الجيران، والكلمات مقروضه من العهد العثماني. المخرج الله ابتلاه واخرج لك هاي الاغنيه. المهندس الصوت الله غضب عليه ولزق لك صوتك تلزق. اخوي نصيحه، روح اشتغل عماله وعوف الغنى لاهل الغنى، ويقول لك صوتك حلو حط له عبوه جوا طيره. وفي الختام نعتذر من كل شخص أسأنا له بقصد أو بدون قصد. هدفنا رسم الابتسامة على شفاهكم. انتظرونا في الحلقة القادمة، مع السلامة.